رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. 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 على عبده الكتاب. على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. ولم يجعل له عوجا. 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 शुरू से पढ़ें. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. फिर से पढ़ें. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ज़बानी पढ़ सकते हैं. पढ़ें. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. फिर से पढ़ें. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. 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 फिर से पढ़ें. قيما لينذر بأسا
फिर से قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا फिर से फिर से ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا शुरू से पढ़ें قيما قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا फिर से बहुत ध्यान से पढ़ें قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا ماكثين فيه أبدا ماكثين فيه أبدا फिर से पढ़ें ज़बानी पढ़ें وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا एक मरतबा और फिर से ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
كبرت كلمة تخرج من أفواههم تخرج من أفواههم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صعيدا جرزا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك